لا داعي لمقدمة طويلة فكلماتها تتحدث عنها، ولكن إن كنت في معرض التقديم للأستاذة دلال فلا يسعني إلا أن أقول بمثل فيه الأخت الكبرى العزيزة ابنة الكرام التي هي في مقام الأم والأخت معا، الشاعرة الأستاذة دلال. أنا هقول على الأم. قلب أم. هل تذكرت يوما قلب أمكم؟ هل عطف بكم الشوق لحضنها؟ ذاك الذي آثركم على نفسها. هل بكيتم يوما لبكائها؟ هل مسحتم يوما دمعها؟ هل تساءلتم يوما ما بها؟ هل سهرتم يوما لسقمها؟ لست أشكوكم بل أشكو إليكم ويح قلب تصحر تجمد، ويح قلب تجبر، ويح نفس ألومها. أنا من تناست حقها سحقا لذاك المسمى خفوقها. لست أبالي اليوم بكم إن جئتم أو رحلتم. صبري نفذ وظلي رحل حتى أنا لست أنا. تناسيت النسيان حطمت قضبان نفسي، حللت قيود معصمي. تركت كل شيء يذكرني بكم، ألعابكم، ثيابكم، ذكريات تجمعني بكم، ضحكاتكم، بكاءكم. أجبرت عقلي ألا يفكر بكم، سجنت قلبي حينما يحن إليكم. هجوت روحي المتعلقة بكم، فهلا رحمتم ضعف أمكم؟ هل ستذكرون وهنها وتبكون يوم وفاتها؟ قدم معلقة بالدنيا والأخرى بالآخرة. تبا لشيطان أرواحكم وإبليس أفكاركم ونمرود أهواءكم. ما زلتم أطفالي، ما زلت أمكم رفقا بدمع المنهمر وفؤادي المنفطر، سحقا لقلم المتعجرف يكتب ما لا يعرف. أم أنا من أجلكم تحترق. لم يشغلني شيء عنكم، شغلتكم حياتكم، أموالكم، أعمالكم، أزواجكم، أبناءكم، بناتكم، رفاقكم، أسفاركم. وبثت على هامش حياتكم. وداعا لن تروني بعالمكم. تجوبون منزلي، تلكم غرفتي، سريري، وسادتي، سجادتي، سبحتي، قرآني، كتبي، أوراقي، أقلامي. تشتمون عطري، أشياء المتناثرة هنا وهناك، خزانتي، ملابسي، عباءتي، حذائي، حقيبتي. وذاك مكتبي، كتبي، أوراقي، قلمي، محبرتي، نظارتي، مذكراتي. كتبت فيها حكاياتي لكم وعنكم، منكم وإليكم، عن زماني، آلامي، أحلامي، تلك التي جفوتها من أجلكم. أنهارت وخارت قوتي، جلدي، صبري. أعلم أنكم تجهلون حتى بكائي، لهيب لوعتي، وسادتي، رفيقتي، تحملت قسوتي، دمعتي وسرد رواياتي. ليل طويل وبرد قارس، سواد حالك بلا أحضان تؤويني، أسامر جدران غرفتي. أراكم في كل أركان منزلي، أهلوس بأسمائكم، تصاحبني أصواتكم. هنا
وحيدة أنا فوداعا يا من كنتم سبب سعادتي. أنا حقيقي يعني بكتب هذا الشيء لأنه في شباب وبدعوهم يعني اللي موجودة أمه يعني لا يتركها لحظة واحدة، حقيقي هم باب الجنة، فنتمنى أنكم أنتم تكونوا تحت أقدامهم بإذن الله. واللي توفت والدته رحمة الله عليها يقدر يبرها بصلة دعائها وصلة من كانت تحبهم وأهلها وأقاربها وصديقاتها. اللي بدأ أم حاله وما يضع السلام. اللهم سلم على سيدنا محمد. قصيدة أخرى ثم نعود للقيصر ونختم بإذن الله. حرة أنا، حرة أنت، يكتبها في كل قصائده ويرسمها ملامح قصص عشقه الممنوع، تشكوه لوحاته زفرة عشق وتنهيدة شوق، متوارية بين الحروف تنادي أيناك أسطورتي المزعومة، إلى متى يسكنني سرابك، إلى متى يسكنني سرابك. تعالي أتعايشك حقيقة، أتلمسك واقعا، أحتضنك صحوا وتخبئي ملامحك في صدر الغياب، وتقتلي طفلي المهزوم يتيما دونك، صح صوته ينتظر الرواء، فطيما في مهده باقيا على عهده. ورحلتك لا تنتهي، هجرتي كل الفصول، تنحريني بسيف الصمت، تمارسين معي لهوك المجنون. لست واحدا من تلك الدمى التي أخفأتها بغرفتك، تخنقني ظلمتها. أخرجيني من خزانة ظلمها. حياتك فارغة، كم أنت متناقضة، امرأة متفانية، أنثى متعالية، وعينات باكية، أسلوبة العمر، يستهويك الأسر، غادري الفتنة واقتلعي قيدك، تحرري وحرريني، حرة أنت، دعيني أرسمك سيدة عمري، لتكتمل حياتي بألوان الربيع.